अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो मदीना मुनव्वरा में साहबाए कराम की कब्रों की मुंतकली के बारे में है। 1400 साल पहले जंग ओहद के शोहदा की कब्रों को, जो कि सैलाब के रास्ते में होने बाज़ कब्रों को सैलाबी पानी के नुकसान पहुंचने की वजह से सऊदी उलमा के फैसले के मुताबिक 1400 साल बाद साहबा कराम को दूसरी जगह मुंतकिल किया और दोबारा कब्रों को तामीर किया। इस दौरान हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु समेत कुछ शहदाए कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की कब्रें खोली गईं। कैमरे की आंख और गवाहों ने देखा कि साहबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के जिस्म में अतहार, हाथ पांव और जंग के दौरान लगे जख्म खून बिल्कुल ताज़ा थे, जैसे पहला दिन हो। कफन साफ उजले थे और इनमें कोई तब्दीली नहीं आई थी। किसी शायर ने क्या खूब कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों का कफन मैला नहीं होता। आगे वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं। वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह। سعودية نقلوا جسد سيدنا حمزة بن عبد المطلب عم الرسول صلى الله عليه وسلم. لن تصدق ماذا وجدوا بداخل القبر. وجدوا مفاجأة مذهلة سبحان الله. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، فضلا وليس أمرا، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، وصل على خير البرية إنه محمد صلى الله عليه وسلم. شهدت المدينة المنورة في المملكة العربية السعودية قبل أعوام هطول أمطار غزيرة وسيول جارفة تسببت في الكثير من الأضرار في بعض الأماكن. وكان جبل أحد من أبرز الأماكن المتضررة من السيول، حيث جرفت هذه السيول قبور بعض الصحابة من شهداء معركة أحد الذين بلغ عددهم 70 صحابيا، ومن بينهم قبر الصحابي الجليل حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه وعن بقية الصحابة أجمعين. شهود عيان يروون ما حدث لجسد سيدنا حمزة بن عبد المطلب عندما قاموا بنقل جسده بعد 1400 سنة. ذكر الدكتور طارق السويدان في سلسلته القيمة قصة النهاية نقلا مباشرا عن فضيلة الشيخ محمود الصواف عن الحادثة العظيمة التي تشرف بها بعض العلماء في مكة المكرمة في إعادة دفن بعض الصحابة رضي الله عنهم من شهداء أحد، حيث قامت الحكومة السعودية باستدعاء عدد كبير من العلماء في المملكة من أجل نقل جثامين الصحابة الكرام إلى مقبرة آمنة وبعيدة عن سيول الأمطار، وهذا للحفاظ على رفات الصحابة. وكان من بين من شارك مع العلماء الشيخ محمود الصواف. يقول الشيخ محمود على لسانه: كنت أنا من أحد العلماء الذين تمت دعوتهم في دفن أحد من الصحابة رضوان الله عليه، وهذا لأن المقبرة أصابها سيل وفيضانات فانكشفت الجثث، فدعيت أنا بجانب مجموعة كبيرة من العلماء وشاركت في نقل جثمان سيدنا حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنهم جميعا. والآن سنتعرف على المعجزة التي حدثت أثناء دفن جسد سيدنا حمزة بن عبد المطلب، وكيف أنهم شاهدوا الصحابة رضوان الله عليهم بعد مضي أكثر من 1400 عام. يقول الشيخ محمود الصواف في وصف المعجزة التي حدثت أثناء نقل جثمان حمزة رضي الله عنه، قال أنهم شاهدوا أجساد الصحابة باقية كما هي، لم تتغير ولم تتعفن أو تتحلل، وهذا مصداق لبشرى الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم للشهداء أن الأرض لا تأكل أجسادهم أبدا. ويقول الشيخ في وصف سيدنا حمزة أنه كان ضخم الجثة مقطوع الأنف والأذنين، وكانت بطنه مشقوقة، فوضعت يدي على بطنه، ولما حركناه ورفعت يدي عنه سال الدم من بطنه، وعند سيلان الدم شممنا رائحة مسك طيبة زكية لم أشم مثلها في حياتي، ملأت المقبرة، فدفنته مع من دفنت من صحابة النبي محمد من شهداء أحد. يقول الدكتور طارق السويدان: هذا ثابت بالتواتر وبرؤية العين، فسبحان الله العظيم، بعد مضي أكثر من 1400 سنة ما زالت أجساد الصحابة حية إلى الآن. فما أعظمك يا الله، سبحانك، أي فضل هذا، وأي كرم أعطيته للشهداء، إذ بلغ كرمك يا الله للأجساد وهي تحت التراب لا يراها أحد،
فكيف يكون كرمك في جنة عرضها السماوات والأرض؟ بلغنا الله وإياكم مكانة الشهداء. فهنيئا لمن رأى هذا الصحابي الجليل، وهنيئا لمن رأى سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب، وهنيئا لمن رأى عم رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.